السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غنشوفوا لابليكاسيون ديال جي اس تي مارشي جيستيون ديال لي مارشي. هنا المنيو فيه لا بارتي ديال لي مارشي، دونك هنا لا ليست نقدروا نديرو دبل كليك كيطلع لنا لا فيش ديال لي مارشي. هنا فيها لو لي زانفورماسيون نيميرو دو مارشي هاد لا زون، وهاد لا زون عندنا فيها لو ديتاي لو سويفي كنسيزيو فيه لي زوردر دو سيرفيس مع واحد ليطا ريكوبيلاتيف ديال النومبر دو جور طرافو لو نومبر دو جور داغي بين اونتر لي زاري و لي ريبريز. هنا لا بارتي ديال ليلو لي بوردورو دي بري كنسيزيوهم هنا، دونك نقدروا نزيدو واحد البوردورو دي واحد لارتيكل في هذا البوردورو. لي ديكونت عندنا لي زاتاشمون لا ميم شوز، نقدروا نشوفوا لاتاشمون، نقدروا نامبريميوها، وهنا كنقدروا نحلوها ديريكتومون في الاكسل. كتجينيرا في واحد لوتي ديال بحال الاكسل ديال لابليكاسيون، عاد كتفتح لينا في الطابلور ديال الاكسل. هذه هي لاتاشمون، دونك لي زانفورماسيون كي ايتي سيزي في لابليكاسيون كيدوزو لينا ديريكتومون لاكسل. ميم شوز بالنسبه لي ديكونت. هنا لي ديكونت دوبل كليك على واحد ديكونت، هنا عندنا لو ديتاي كيجيبهم لاتاشمون، ما كنحتاجوش باقي نسيزيوه، يسوفي باش نختارو هنا لاتاشمون نيميرو دو ديكونت نيميرو دو لاتاشمون، كيدير لنا الكالكول. كنسيزيو لا ريفيزيون دي بري ديالنا، كنديرو لي كالكول بيناليتي دو غوطار، وهنا كيعطينا اريكا. وهنا لا ميم شوز بحال اللي شفنا في لاتاشمون، كنقدروا نسيزي امبريمي لينا ديريكتومون من الاكسل ديكونت numéro 1, les informations sur la société اللي déjà été saisie في واحد العمر سميتو. هنا كيسيزيني من لي طوطو، وهنا ريكابيلاتيف ديال لابليكاسيون ديال الديكونت. دونك هنا لي بوردو دونفوا، عندنا بوردو دونفوا باغ اكزومبل، كنسيزيو هنايا لي ديكونت لي زاتاشمون نومبر، هنا كنسيزيو لو نومبر حتى هو لا ميم شوز، نقدروا نامبريميو ديريكتومون في الاكسل. نرجعو للمارشي ديالنا. دونك هنا لي بي في و دي لتر، الى عندنا دي لتر ولا دي بي في. هنا بي في ريسبسيون بروفيزوار، بي في ريسبسيون ديفينيتيف، اي اوسي عندنا اون سيتياسيون ديال شاكلو بور شاكلو شحال وصلنا في لي كونتيتي، سواء عندنا فالوريزي ولا كونتيتاتيف، يعني نقدر نخرجوه بور لي كونتيتي اللي عندنا. عندنا واحد السيستيم جي او دي ديال جيستيون ديال لي دوكيومون الكترونيك، لارشيفاج الكترونيك، و لي زانفورماسيون سور لاسورونس و لي انترفونون. وعندنا جيستيون ريفيزيون دي بري il a été en cours de développement. donc عندنا لي زارتيكل، tout ce qui est article اللي غيدخلوا في ريفيرونسيال ديال لي زارتيكل غيكونوا هنا. وعندنا لاندكساسيون ديالهم، يعني لا نقدروا نريشيرشيو باغ نومونكلاتور ولا باغ الالفابي. دونك عندنا لي زونيتي كنسيزيوهم هنا، لي جروب انستالاسيون تيراسمون. وكاين اوتي سي تو سكي بارامتراج، شونجمون ديال لو لوك ديال لابليكاسيون، les options et les informations sur la société, coordonnées, autres. On a les paramètres ديال TVA, le type d'ordre de service. On va نشوفوا à propos de l'application. Donc هذه هي la première version ديال l'application gestion ديال les marchés. وشكرا.